عسلامة، كالعادة هبط فيديو جديدة اليوم على اليوتيوب. ما تنساش تعمل لايك وتفعل الجرس باش يهبطلك جديد كل يوم. أذكر السلام عليكم. بشوية الزبي تاخذ كذا العقاب. انا عقيب؟ الماما مانيش عقيب. يا عقاب. مانيش عقيب. يا عمايك. على شكون؟ على كيفك. متأكد من اللي قلته؟ اي نعم. شاد في كلامك؟ اي نعم. صح عليك وكاو. يروح. شكون روح؟ يروح. شكون روح؟ احمد مصطفى. عم يضرب. ها؟ شبيك تعيط لاباس؟ لا يزعلكش يا. علاش تعيط علي؟ علاش تعيط علي؟ توحشتني؟ اي. هات بوسه. بوسك بوسك. اعطيني بوسه واحدة. لا. بوسه بدينار به. دينار. يبوس قبل. لا. تي توا كلمة رجال. لا دينار. اياه زيد واحد اخرى. اوف من احد تغف. هيا خلينا نقصد. اقعد معي قاعد على راسك. خلينا نقصد ربي هاي. لا خلنا عليا. خليني يا بابا عندي يعلم بيا ربي. ولا شو يعلم بيا ربي. خليني نمشي نخدم على روحي. ما خدمة كاينة. اي نعرف ما فماش خدمة، نبيع في الريح اللي مراكب. الكاذب ولا راسك. شبيه راسي شبيه. تضرب انت قرامة ها؟ ليه يا ميمتي جاب ربي ضرب على اليسار. يا بابا ما عادش قرماني من هوني، قرماني كي من هوني. يروح تيزينا بلا يروح ويجي ويدخل. قديمة اللغة ذي، جيب جديد. ما تسيبش يا عوالك. ايه يا بابا الموضوع هذا سمعته كان هذيك وخليته كبرته وخليته. اي لا شنو؟ سمعت بالغلط ولا اللي سمعته صحيح؟ يغش بابا يخوف. سامرك واحد. هيا خلينا نقصد ربي لعب ولا بعشانة. ليه يا ولدي؟ اللعب كيف بعشانة ولا شبيك؟ هيا السلام هيا. هيا تخوف انت تخوف. الا تخوف شنو؟ نسمع في كلام ما يطمنش. انا احسن واحد. هو يفندك فيا انا فرق فيهم عليها. ما عندي يا اخي انا ما نسمعش مليح ولا اللي سمعته صحيح. قلت لي سروال ولا شنو؟ شيء ما يضحكش راهو شيء يأسف. يا خلاي يا خلاي سما. شنو هذيا؟ واحدة باجيت هذيا. خليني يا بابا يعلم بيا ربي. يعلم بيا ربي كلمة. يا بابا باش نحكيك حكاية واسمحي لي. سنة خير. أنا ماشي كنهاريكا، ماشي كنهاريكا نلقى خوك يتعارك مع العياري. بدلتها شوية. تعرف خويا انت؟ يا انا ولدك محمد انا. يا بابا انا ولدك. ايوه. نلقى عمي يتعارك مع العياري. ايوه. شد عمي يضرب فيه بالبونيه العياري، العياري يضرب في عمي بالبونيه. ايوه. يضرب في خوك يعني. اي. بابا توا انا قلت له عمي قاي تعرفوا انت بوخ. ماشي بابا تو فهمت الحكاية. خلينا قلت له نلقى يضرب في عمي. كيف قال لي يا اخي انت تعرف مش ركز في الفيديو عاودت. تكلم عاد. نلقاه يضرب في عمي بالبونيه. اي خنق عمي وبدا يضرب فيه بالبونيه. قلت له سيب عمي هذاك. قال لي بعد. قال له عمك حب يبراكيه، جبد عليه lame، العيال جبد lame على عمي. أيوة. على اخوك، جبد على اخوك lame. اي باش نبدلها شوية سيناريو. انا قعدت نتفرج، قال لي عمي منعني دخل روحك. انا يا بابا بصراحة خواف، قعدت نتفرج. اختها العركه هذه. هذه البارح فك له فلوس وفك مليون لعمي. تذكر تي لحظة. انا لاني كنت حاضر، كنت نجم نعاون عمي، اما انا خفت. رحميك دين امك يا بابا، انا خواف انا. خاف على اخوه. لحظة. ما مشي المركز، رجعهم الفلوس. رجعهم. اي باهي. خذاهم حمادي. اي اي باهي. هو ليش الدراسة تأثر عرفتك اللي قويش عليه. أمينة بصراحة نخزر كيفاش يبراكي فيا، خفت أنا. رحميك دين امك. أنا خواف انت. خواف طلع لك، أنا طلع كيفك أنت. حتى العياري قال لي أنت كيبوك خواف. كل حمنا لاباس عليه. هي ما عبارة لا غزرت لا قدرك انت لا قدر حتى حد. العياري قلت له راهو خو علي الحربي، قال لي انا علي الحربي، قال لي تنفك له فلوسه معاه. تذكرهم العياري. لا لحظة، توا انت تقد روحك مع العياري؟ اي نعم كنت روحي بأمانة. سمع يدا يفك لك فلوسك انت زاده. لا انا فك فلوسي يا ناري يا ناري. شاتني كف حاس عيالي تعذبني فك لي فلوسي يا عجيبة. تخمر تفلنت. عجبونا اليمين ولا اليسار ودماغ. يا ودي الراجل يدور بسيف، يدور بسيف الراجل، عنده سيف. سيف. اي سيف الزبي للكوني. طب تقد روحك كان يجبد سيف؟ اي نعم. امان والله هاي نعملوا تمثيلية. هاي هذا سيف. لا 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 لا. لحظة خلينا نجبد السيف، لحظة. هات شو عندك؟ أنا أزغابي، أنا أزغابي. توا أنا جبت سيف تعملوا هز الغادي يفضها معايا راجل مع راجل. هاي راجل مع راجل. هذا السيف، هذا السيف. هات شو عندك؟ عندي فلوس. أي هيا. طيب لما باندي خبش يتخبش انت. أذكر كم؟ ايوه ابدي. تخبش انت، لما باندي خبش. مخبش انا. اي تخبش انا. مخبش. نقول لك الحقيقة بابا. اي انا طلعت خويف، ما طلعتش باندي. طلعت كيفك انت، نخاف من خيري. انا خواف انا. حومه الكل يحكيوا لي، حتى خوالي قالوا انت خواف. لا لا يعني كازمة. نقول لك الحقيقة ما تقول حد. ايه. بيناتنا السر هذا يموت. ايه. اخزر لي السر هذا يموت بيناتنا. ايه. كان هاريك بدار عزيزي انا قاعد ونسمع في خوالي يحكيو، تلفت واحد فيهم قالوا عليه الخواف. ويا زبي أذكر تلفت قال عليه الخواف. يا اخي انا سالتهم قلت لهم يا اخي بابا يخاف، خاطر بابا يقول لي انا بطل. قال يا بوك يخاف من خياله. أذكر أنا سامد. نعطيك بالأمارة شنو؟ مرة تعدى فار قدامك هزيت ساقيك وطلعت فوق البنك خايف. هذه تقول لي غلط. تفضل. هاي. اي صحيح. تخاف من الفيران، تخاف من الفيران، ترى ثم باندي يخاف من الفيران. نخاف. أذكر. ترقل من الفيران وتعمل لي انا كيسه. كلام زبي عاد. البحر عملتوني. وتعمل لي انا كيسه كلام زبي. وانت خواف. أذكر. تخاف من خيلك. يزعل من كلام زبي عاد. تخاف من خيلك. يا باندي تقرص يا باندي. أذكر. توا الباندي يقرص. أذكر. يا حسرة على البندية، يا حسرة. أذكر. البندية مشيو مع خليك على روحي يعني. يمكن قاعد ميك. اعطيني sac، اعطيني sac خلينا نمشي. هاي. ما عنديش. من ليش تعيط؟ زبل تعيط. شبيك على أعصابك؟ أذكر. أذكر. سيبني عاد. ما بنك خنبوسك. نزل البوس. نحب البوس أنا. أذكر. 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 تو ما عندكش سيكان وتعيط. أذكر. أذكر. مش عمل خليك على خوت تحسوا تفجعوا من هاكش دراسة. أذكر. حبيش نمشي. ميساش نقدمك. شنو تلمني؟ شنو تحب عندك؟ نقول لك شنو نحب عندك؟ اي نحب 5 بوسات. بعدني قال بالبهذايا قال خليك معاك. يا ما عندك ساشيات كي يجي عمرك. كي يجي عمرك نسيبك. لا سيبني. نسيبك من توا. ايه لازم كان عليه داخل. كان عليه داخل. عندي امك. قال سامحني سامحني يا مان اخر مرة. اي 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 اي. قال لي خليك معاك. انت عنيف. خليك معاك. ندعي معاك، ندعي لك بالنصبة. خليك معاك. يا ربي يعينك. هاي ان شاء الله ما تبيع حتى sac. قال لي نسير امك. اي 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 اي. مش عاوز صبعي برسمي تو. هي سيب سيب يلا. قاعد ميك امشي باي باي باي. لا ميك خالف على راسك. أذكر. يا اخي سبيتني توا. شو بالك خليك معاك. باي بوسه نمشي، بوسه بركة ونمشي. لا ما تبوسكش. بوسه واحدة. هاي امان امان امان. لا مليح. أذكر.